الله ولا تكن للخائنين خصيما وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم ادعوني وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم من كانت له حاجة إلى الله أو إلى أحد من بني آدم فليتوضأ فليحسن الوضوء فليصل. ثم ليثني على الله تعالى وليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم ليقول لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بيت والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرت ولا همّا إلا خرجت ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين. امنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. الحمد لله